الحمد لله العظيم الصمد ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي وآله وصحبه وتابع يحبهم محبه. إليكم طلاب علم الدين هدية تهدي إلى اليقين. مختصر البيان يا إخواني قد جمع البيان بالإحسان. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا مرحبا بكم بهذه الدورة المباركة التي تقودها مؤسسة الحنيف الإسلامية، دورة علمي بكمسة كيست فدة دورة كانان بقى سنينجه بقى يرو لما فعرف بقى كان ربي ولدتنك أبجتشو لو لتنيازور إن كان الله بزيه دورة علمية بحنيف إسلامي درجتي من مرو إن كان السبب إن كان أجنانين مالت بالفو درسات اللي بالفو زور درس لي حائية ابن أبي داود يميلوني عقيدة كتاب تمام النبر دورة دبري كيستي كتاب حائية ابن أبي داود المنظومة الحائية والانبرتات الرجال درسي كان كيستي ورب في الإساءة التبيان في نظم مختصر البيان في التوحيد والإيمان رسالة جتو إبسنا جتو يتشن مصحف أجر رسالة التبيان في نظم مختصر البيان في التوحيد والإيمان. يا الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن عبد الرحمن بن حمد آل ثاني كتاب مالت إن يسون كتاب سايهون من كراو يهنن كتاب ودقت يكيروت الشيخ إسماعيل بن غصاب ابن سليمان العدوي يساتشون يا شيخ عبد العزيز كتاب بقت ملكو يكيروت النمالت. شيخ عبد العزيز نثر يصافوت قطم يالو هنا مالت. شيخ اسماعيل العدوي جن يا اساتشو يصافوت كتاب ودا قطم كيروت المالت. كتاب التبيان تكامو مختصر البيان في التوحيد والإيمان كجدو كتاب شيخ عبد العزيز كاين. كتاب إسان كاين كان الشيخ إسماعيل بن غصاب العدوي بفوللوت كاي جتشو كنافون تدورا كان كيستي كوالبرسيفنو كتاب بفوللوت كاي مسان كشيخ إسماعيل بن غصاب بن العدوي جتشو 88 የግጥም ቤቶችን የያዘ የዓቂዳ ዋና የሚባሉ ርዕሶችን ያቀፈ ነው ማለት ነው። ቢፈወለሎቲን ተደተሚ ሰደት 88 የግጥም ቤት ማለት ነው። ሰኒን ካያሜ መተዱሬወን ዓቂዳ ከሰቱ መቶቲ متدريون عقيدة كيست عمتيت ننجده إسا والبرسيف نجتشو السون إنما مرالن مالت السون النبرار رالن قطمون مالت. نعم جزيم سلام ماينور قطموچون ብዙ ከመሆናቸው አንፃር መብራራት ያለባቸውም ነገራቶች ከመኖሩ አንፃር ቀጥታ ወደ ግጥሙ ማብራሪያ እንሄዳለን ማለት ነው። نعم قال يمجمرو قطم لي من على بيتي الكبرتي الحمد لله العظيم الصمد
ثم الصلاة والسلام السرمدي الحمد لله العظيم الصمدي ثم الصلاة والسلام السرمدي نمت بسو بربادو نجرا ማንበብ የሚፈልግ አለ የለም እኔው ያነበብኩ ልቅራ አኑም አንዱ ቢሳይብሱ እሺ አንዳንድ ሰው ያው ማንበብም ስለሚፈልግ የበለጠ ሲያነብ እየተረዳ ስለሚሄድ ለእንደዛ አይነት ሰው ቻንስ ለመስጠት እድል ለመስጠት አልহামዱሊላሂ العظيم الصمدي ግጥሙን በምንድን ነው የጀመረው አላህን በማመስገን ነው ወለሎ ኢሳ ربي فارسودان جلقه بجچو الحمد لله شفت من فارودا الله فاق قدما جچو الحمد كل المحامد مستحق لله او مستحقه لله لا الله تبارك وتعالى يتجبانو معناتنا الحمد لله مسغانا ሁሉ ውዳሴ ለአላህ የተገባነው ማለት ነው ፋሩን ጩፍቲ الله أفحق قدما رب تبارك وتعالى هم فارفما مقوت إساتف صفوت إساتف دلقوون إساتف الله تبارك وتعالى ليتين يوم نجر يود سالم مسجنا لراسنته لسموته لبهاراتته لتكباراتته الله تبارك وتعالى ما مسجن الله ما ودس تلال كم يبالو يا قلبنا يا قال أملك وسط ميجابوناتهم مالت ربي تبارك وتعالى فارسون ربي تبارك وتعالى قالت يفتون دلقوون تكا عبادوون قرقدو قلبي في الربع دلق مرة إساتوكو جيتشو الحمد لله العظيم قد كتيجتشو قد العظيم جيتشو قد نعم لتعلق والله مسقانا يقبو مالت العظيم العظيم የሚለው የአላህ ተባረከ ወተዓላ ስም ነው መቃ ረቢ ከሳቶኮ العظيم ጀቹ نعم وهو العلي العظيم قرآن كيست العظيم نعم الكبير قد ጀቹ رب تبارك وتعالى رب قد لا يقدر قدره قد إسا دانغان إسا هنغان جدام ጀቹ رب تبارك وتعالى وهم در قد هو الكبير هو أكبر من كل شيء الله أكبر من كل شيء العظيم الحمد لله العظيم الصمدي الصمد كن اللي مكا ربيتي الصمد الله الصمد قرآن كيستي الله الصمد الله يهل صمد نو مالت يهل وانا نو مالت دوري جيتشو دوري واهندا نعم دمين واهندا جيتشو الصمد جيتشو هو السيد نعم الصمد الله تبارك وتعالى الصمد مالت ولهم فطرتات ودسو የሚያስቡ የሚከጅሉ ማለት ነው ኡማን ሁንድ ገማ ኢሳካ ጀሉ ጆቹ ረቢን ተባረከ ወተዓላ ኡማን ሁንድ ገማ ኢሳካ ከጀሉ ዋሁን ደራ ድሮማ ካንተ ከሁሉም ነገር ይተብቃቃ ብቸኛ ራሱን ችሎ ይቆመ ሌላውን የሚያቆም ናም الصمد ሁሉም ፍጥረታት ወደሱ ከጃ የሆኑ እሱ ግን ከማንም የማይከጀለ ማለት ነው ثم الصلاة والسلام السرمدي ثم كذا إيجا سني إيجا مالي إيجا ربي انقلت فني فارسني جيتشو الله انك ودسن بوهالا الله انك ودسك بوهالا الصلاة والسلام يا الله وداسنا سلام السرمدي ما يقرط أو قامي يهونو يا الله وداسنا سلام نعم مالتنا السرمدي على النبي وآله وصحبه بنبي ببيت سبوتنا ببالدربوتو لي يهون مالت ثم الصلاة كذا الله انك مسجنك بوالا ايقا ربي فارس بودا فارون ربي والسلام نجني إساء السرمدي نجني في فارون لمانو كهنجن دابتا كتاي جتشو السرمدي دابتا كتاي الدائم ቋሚ የሆነ ማለት ነው ቋሚ የሆነ ውዳሴና ሰላም ማለት ነው السرمدي ቋሚ የሆነ ውዳሴና ሰላም ማይቋረጥ على النبي በነብዩ ላይ ይሁን ማለት ነው الصلاة والسلام على النبي الصلاة والسلام الدائم ማይቋረጥ ቋሚ የሆነ فاروفي نجيني دابتا تئ رسول ربي ارجما ربي رتي هاجراتو وجتشو نعم
كما صلى هو بنفسه وصلى الملائكة. نعم. قال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. نعم. ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي وآله ما تئسا بتسبوچو لا يمهون. نعم. أبزاهن ميقبوت በዚህ ላይ በጣም የታወቁት ባለቤቶቹ ናም هذا ور رسول አፋ ዝርያዎቹ ለምሳሌ እነ በኑ ሃሽም ሌሎችም ይገባሉ ማለት ነው። ናም ሁሉም ላይ የአላህ ሰላት አይ የአላህ ውዳሴ ሰላም ይውረድ ማለት ነው። ናም አላህም ተባረከ ወተዓላ ወድሷቸዋል። ረዲየላሁ ዐንሁም ወረዱ ዐንሁ። ናም ሰሃቦች ምን አላቸው? ሐቅ አላቸው እኛ ላይ። ናም እሳቸው ለነሱ ዱዓ ማድረግ ማለት ነው። ለሰሃቦች ዱዓ ማድረግ። ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي وآله وصحبه በባልደረቦቹም ማለት ነው። ናም በባልደረቦቹም በቤተሰቦቹም በነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም ጭምር የአላህ እዝነት የአላህ ሰላም የአላህ ውዳሴ ይሁን ማለት ነው። ስለዚህ ሰሃቦች ላይ የአላህን እዝነት የአላህን ተባረከ ወተዓላ ሰላም የአላህን ውዳሴ ማውረድ ተገቢ ነው ማለት ነው። ከነቢዩ አለይሂ ሰላቱ ሰላም ሰላዋት ጋር አቆራኝተን وكذلك رضي الله عنهم ማለት ናም بدلا من تنقصهم እነሱን ከማሳነስ እነሱን ከማነወር በተቃራኒ እነሱ ላይ ለነሱ ዱዓ ማድረግና እነሱ ላይ ተረዲ ማድረግ አላህ ይውደድላቸው ማለት ተገቢ ነው ማለት ነው። አብዱላህ ብን ሙባረክ رحمه الله تعالى من تنقص أحدا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فإني أتهمه على الإسلام. صحابوችን የሚያዋርድ ሰሃቦችን የሚያነውር ሰው እስልምናውን ራሱ ተጠራጠራለሁ ይላል። እስላሙማ እሳቱን ሸካጀ አብዱላህ ብን ሙባረክ ከናፉ ሐቀኑ ራቀበን ጀቹ كما في السنة في اللالكائي وتابع يحبهم مع حبه والصلاة والسلام الصرمت على تابع فارون نجني رابطة تأكهمتن على تابع هردفتوتا رسولا صحابوتا آلي إسرت الله هاجراتو وجدتو يا الله وداسي يا الله سلام ما يقرط أو قام يهونو الصرمد قام يهونو على تابع أي على التابعين وأتباعهم بإحسان صحابتنا يتكتلوا لا يهون مالتنا بالنسو لا يهون مالتنا والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ذنوبنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. نعم صحابتين يتكتلوا مالتنا صحابتين يتكتلوا بالنسو لا يهون هردفتو تصحابوتا تابعية ترت اللي هاجراتو نجين ربي أما اللي فارون ساججو يحبهم صحابوتين يمنود تابعين ننوك صحابان يا مالت بالنسو يامنا مالت بالله يامنا يحبهم كإسان جالته مع حبه رسول جالته والجين سرت ورقفا درسي بتذكر تكتاتلو متصافي ያለበት ነገር ጻፉ ሙሉ ደርሱ ሲያልቅ ስለ ደርሱ ሙሉ ኢንፎርሜሽን ሊኖራቸው ይገባል። يحبهم صحابዎችን የሚወዱ ታቢዒዎች مع حبه رسولን ከመውደድ ጋር ማለት رسول الله جالتن صحابة الله جالت يحبهم. نعم تابعيች سن يحبهم صحابته كجالت مع حبه رسول جالته وجين جچو رسولن كمودد غار مالت. نعم قال إليكم طلاب علم الدين هدية تهدي إلى اليقين
إليكم جتون إليكم مالت يه رسالة يه مصحف يج أجر ملأكت ودنا انت يتقطعچنچ مالت إليكم موجهة إليكم وهذه الرسالة موجهة إليكم لن انتنوا طلاب علم الدين يا طلاب علم الدين يا شريعة أوقات تماريوچ يا برتوت علمي شريعة يا برتوت ديني إسلاما نعم يا برتوت ديني إسلاما كتاب نكون إسني فيه جتو قام كيسني إرقان نعم ملكت ودنا انتنوا إليكم لن انتني تتصافوا يا طلاب علم الدين يا طلاب علم التوحيد توحيدنا متفلقوا سلا إيمان ما هو متفلقوا سلا عقيدة ما هو متفلقوا برمس عقيدة برمس توحيدة برمس إيمانة نمني حق برباد حق مفلق يا عقيدة أوقات ممار مفلق يا شريعة أوقات ممار مفلق إيه هو رسالة لا أنتنج مالت لا أنتنج أوقات مفلق عندي بزو درجة وتشالوت الإمام أحمد رحمه الله تعالى من لالو العلم لا يعدله شيء لمن صحت نيته أوقات المفلق أوقات ምንም ነገር ከሱ ጋር ሊስተካከል አይችልም ወንት ቢኩም ሳንቂጣው ተኩል እንጅሩ ነምን ንያን ኢሳ በረዴፍ ነምን ንያን ኢሳ ቶልቴፍ ጀቹ ከናቡ يا طلاب علم الدين يا طلاب علم الشريعة والتوحيد والإيمان والعقيدة يا ورن بكم سبربادا بكم شريعة بكم توحيدا بكم عقيدة بكم إيمانا كونوا رسالا تنتسن ججو نعم إليكم كبدا كونوا فردا هدية كنا سطوتا يازوه ودنا أنت تلاك سطوتا نعم هدية أرسلت إليكم هدية موجهة إليكم ودنا أنت تقطع سطوتا ودنا أنت تسط سطوتا تهدي إلى اليقين تهدي متمرا مالت إلى اليقين ودرجة النت نعم اليقين أي العلم الراسخ يسألنا أوقات مالت شكي كان قبل من ترتب لله وده هنا أوقات ارقت النت يمي درس مالت وده ممرا مالت تهدي متمرا إلى اليقين وده ارقت أين الشريعة ارقت أين عندنا اسمي قاله شريعة كسيت أكا يقين قبال مفجد بعقيدة نتبوش لي من ما نترطار الله جباني متارك وده متمرا مالت يفهم يري تهدي إلى اليقين يجون قام يقينات كان ما أوفتو يجون كان ما قدر جد وده يقين وده اليقين في الشريعة في العلم في نعم تهدي إلى العلم الراسخ نعم وده سألنا بكم سدعبتا شكين قبل نعم جرست كان ما قدر تجون لا يتزلزل ይሄን ያወቀ ሰው ምንም አይነት አይርገፈገፍም ማለት ነው ዋንተ እኮ የቂነት በእርግጠኝነት ካወቀ ማንም መጥቶ ለማንም ሹብሃ አይጠለፍም ማለት ነው የማንም ውዥንብር እሱን አታለው ማለት ነው ነም ተቆለ ሰጎ ጎወንሱ ደጎንጎርሱ እንደንደው ጀቹ ናም وهو على درجة اليقين مثلا إن الله على العرش استوى نعم على العرش استوى على يقين مع الأدلة دليل اللي انبيك وان كان سر نعم قفقيسي بيك جتو كان أبونا متقول له أبو ربين عرشي أوليميتي أكل معنا كان جتني مالي مال إذا كسي مار جدي ينشكو جتو تنكرانا نعم تهدي إلى اليقين منهم لا يتزلزل مرقفقف منقطقط ورزا متأراطر مواجق منامن إلا مالت لأن هذه الهدية تهدي إلى اليقين في الشرع اليقين في علم العقيدة اليقين في مسائل الإيمان والتوحيد نعم يتوحيد الرئيسوش لي ارقطن يا سلام التارقان مالت نعم ارقطن يا سلام التارقان مالت نعم وفي أسمائه وصفاته سلا آخرة قداي إما آخرات أول قبته وأي ميزانة وأي حسابة
واي جنة واي عذابة واي بداجة واي ربي أرجو واي قبري سل قبر نطب يا قبر كقبر قابة يازا سل آخرة مكسكس حساب ميزان جنة عذاب يا الله سم باريات كن زي قابة جنانة تهدي إلى اليقين في مسائل العقيدة والإيمان والتوحيد ارقد أي مالت نعم يانا يقول ابن القيم رحمه الله تعالى رأس مال العبد هو اليقين نعم وعليه تبنى سائر أعماله وعليه تبنى سائر أعماله كما في نعم مدارج السالكين قال مختصر البيان يا إخواني قد جمع البيان بالإحسان مختصر البيان يا إخواني كتابني سيكنو بس تعمل كما بركة الرسالة مختصر البيان يبالا نعم هو المتن العلمي متن مالته النيهن مختصر البيان في التوحيد والإيمان بيجوالهم مختصر البيان في التوحيد والإيمان يمن كتابنا كتاب إيه مختصر البيان في التوحيد والإيمان كتاب الشيخ ميت كتاب الشيخ عبد العزيز نعم سمبودا كتاب إني برسيسان السويس عفوا المصحف بقيت الملك أيرو التبيان على في نظم مختصر البيان نعم في التوحيد والإيمان مختصر البيان إنه نعم هديان يجسطوتا هدية سنرة عطفتا مختصر البيان كنا ننسيكين إنه مسطوتا من إنه مختصر البيان مختصر البيان يا إخواني وندموتي هوي نعم مختصر البيان بعقيدة رؤس لا يتصافى سلا عقيدة مالتنا عقيدة ككايا كبر فمججو نعم واي أصول توحيد أصول إيمانا إبسو ججو سلا توحيد سلا إيمان ميابرارا ميقلس مالتنا نعم يا إخواني يا أبولي وانكيا واندموتي هو أي مالتنا مختصر البيان إليكم طلاب علم الدين هدية إليكم كبت كنا فددا كنا سنلين مختصر البيان يا إخواني يا أبولي وانكيا نعم يا إخواني يا أبولي وانكيا نعم قد جمع البيان مختصر البيان كتابني مختصر البيان كجدمو مختصر البيان المبالو كتاب قد جمع البيان نعم بيانا سبسبوال مالت إبسو بيان مالت مابرارات قلت ما أدرك إين سبسبوال نعم قد جمع البيان بالإحسان أسمرو مابرارات أسمرو لو يسبسبو بعقيدة نتب زورا بإيمان بتوحيد نتب زورا أسمرو بالإحسان بريتشي جتشو بريدنا بريتشي تولشي إبسجتشو نعم نعم مال ولدتك أبي مال إبسو من مابرارات إنه يسبسب وكتباله أصول الإيمان أصول العقيدة نعم أصول التوحيد على طريقة السلف بسلفوش من قال لي يانن مابرارات إنه يسبسبوا مالت كان إبسو ولدتك أبي جتشو بؤورة إسلاما بؤورة إيمانا بؤورة توحيدا بؤورة عقيدة كراور أهل السنة والجماعة الردي إبسسا بؤورة ونسا إبسوسا ولدتك بجتو قد جمع بيان أصول العقيدة والإيمان والتوحيد على طريقة السلف بالإحسان مال ولدتك به إبسو مال إبسو أصول عقيدة توحيد إيمانا أكمت بالإحسان بريتشسه من دون يسبسبوا يا عقيدة يا إيمانا يا توحيد مسارتوج مابرارات انديت بممالكو بالإحسان أسامرو
أسامرو يهون نجر سنسرا ما سامر طرون عدل نعم إن الله كتب الإحسان في كل شيء وإذا ذبحتم وإذا قتلتم فأحسنوا القتلة وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة رسول عليه الصلاة والسلام نعم ستاردم أسامراتو أردو ستقلم أسامراتو قدلو مالت أسامراتو قدلو نعم مختصر البيان مكا كتابات مختصر البيان في التوحيد والإيمان لفضيلة الشيخ عبد العزيز ابن حمد آل ثاني كتاب إسات يسو كتاب مختصر البيان في التوحيد والإيمان نعم نثري كترويجو نظمي نمو كشيخ إسماعيل العدوي مختصر البيان نظم تجيريجو وده نظم كأيرو مختصر البيان نثر وده نظم كأيرو راساتون يسكرون بايدوي شيخ إسماعيل ابن غصاب العدوي متى إساني كتابك أنا مقرأس نعم سنني كيسان ديو جيتشو أبا كتابة في اسم جدو أنا مجرى جيتشو نعم عالي ده تولي عالي ده اسني في عالي ده أنا في مؤرة نعم اسم مرة في الديوان نعم كرأ راساتون يستمرون الزوال دي سابا مالتهم نعم سلزي مختصر كتاب نمو قباب دول لا لا عجربناوكم عجربناو جن البيان بتام دمو يتبرران أرجتني البيان الإيضاح مع الاختصار قباب بتوج ما تجرى إبسو ملالكا إيه بتام تلقنا قرنو مالت عجرناو بزالي يتبرران أجر يتبرر نعم مختصر قبابة أجرنا البيان يتبرران في التوحيد والإيمان في مسائل التوحيد والإيمان والعقيدة نعم بزينة أبوش لي مالنا ما تدري وين كان الرد نعم البيان الوافي الموجز أحب إلى العامة والخاصة من التطويل الممل جدا شيخ الإسلام ابن تيمية كما في مجموع الفتاوى البيان الوافي الموجز بقي ما براريا أجر كهنا لو علماءهم لليلهم رجم أسلتي كهنا ويشال علينا من التطويل الممل ديرانا ما هي فتي زرا رجم أسلتي كهنا ورجم أجر يتبرر راسون عرفنا مالتي أجر يتبرر قبابة إبسك أبو جتشو كوني بريد قال أصوغه لال كتابني أنسيكنه كتاب مالتي بس توتا ملكي أقرب كله ودانتي إلى كت كتاب رسالة من رمي بالو مختصر البيان في التوحيد والإيمان أصوغه كتابك أنا نعم إهن كتاب أصوغه في نظمه بقيت ملكو اصف الله اللو بيفا ولا لوتين سي قبسا بزمن كزجاج الله اللو أصوغه سي قبسا سي برسا في نظمه بيفا ولا لوتين بقيت ملك الزجاج الله اللو في صياغة شعرية يسهل حفظها لما شمدد من ديك الله أكا إسي حفظ دوف سموتي أكا قبطو سيلافو جيتشو سموتي قبطو فكا سيلافو بيفا ولا لوتين سيبرجيس أصوغه نعم تلتسي كاب بيفا ولا لوتين بسرعة تسقمت الله اللو أصف الله اللو أزجاج الله اللو بقيت أملك مالته نعم نثر بدل النثر نثر واللارل نثر ودا نظم كير الله اللو عند تتكلم حفظي في اللي إساتو بريدك نمني قرين نثريتو يتألفات عندنا سو نثري قالوا عندنا سو نظمي قالوا جن أبزاهن سو نظمي قالوا نعم ولا لو تو صار بعدين يحفظه إيه أصوغه في نظمه التبياني
في نظمه التبياني. نعم يعني أضعه في شكل نظم تعليمي بفوللوت بقت أملك أسكمت الله اللو مالته التبياني مقاي سليمان جديسي موقاسا التبيان جديسي موقاسا يجو سمون من بيسيم الله اللو التبيان بيسيم الله اللو مالته التبيان. نعم لمن التبيان جتشو لين إبسو ما جتشو يا برار المسائل العقيدة والتوحيد والإيمان راسة الشيخ يا برارتن ومشين إبسسن إن لين مختصر البيان جد إن لين إبسو مبر السراسة يا برارتن يبلغ أن يدبو بقت أمالكو الزجاج الله اللو مالتن التبيان. نعم بألفاظ واضحة ومعان جلية بقلت قالات بقلت حسام مالتنا قلت بهنا. نعم ያነው እና በግጥም መልኩ አስቀምጥልሃለሁ ስያሜውንም አትቢያን እለዋለሁ አለ አትቢያን ጀዳን ጀቹ ናም ግልጽ በሆነ በቃ ይሄ ነፍሩም ቀላል ነው ጀልቀቡ ማው ሼክ አብዱል አዚዝ በሬሰን ሙክተሰሩ البيان ጀዳኒ ገባብሱ ቆፈለ ምትስርት ኢብሰን ከመስርት ኢብሰን መዛኒ ሙአመለ ሼክ እስማኤል ቢፈወለሎት አመለ ስርት ኢብሴካ በግጥም መልክ ደግሞ በስርዓት አብራርቶ አስቀምጠው ማለት እንደዚህ ዕውቀትን አጭርና የተብራራ ማድረግ በጣም አስፈላጊ ነው። በየቁም ሰከን አከነምኒ ፈህሙት አከነምኒ ሁበቱት ሰው እንዲረዳ እንዲገነዘብ እንዲያቅ አከበይኩት ገባብ ሱፊ አመስ ኢብሱን በርባጭ ሳጀቹ ማብራራትና ግልጽ ማድረግ አጭር ማድረግ አስፈላጊ ነው። ينبغي للعالم أن يعبر عن المعاني الجليلة بألفاظ بينة قريبة من الفهم. نعم يقول الإمام الخطيب البغدادي. نعم كما في الجامع لأخلاق الراوي. نعم الجامع لأخلاق الراوي كتاب لكيستي الخطيب البغدادي ماجدا ينبغي للعالم أن يعبر عن المعاني الجليلة بألفاظ بينة قريبة من الفهم. يوم حساب سيقرت عند عالم بتعم قلال بهنو قالاتوች ለመረዳት ቅርብ በሆኑ ቃላቶች ማብራራት ግልጽ ማድረግ አለበት ነው ያድተኩ ዓሊምቱኩ ኢብሱ በርባድ ጀቾወን ኢፈገልቱ ታቴ ሁበናፍ ዲዮታቴ ኢብሱ ቀበጀቹ ቀለል ማድረግ ያስፈልጋል። يقود للتوحيد والإيمان يقود كأوف جتشو قرم توحيدا إلى التوحيد والإيمان. نعم كراكة وجتشو كتاب يكون من قد يمنهون مدار شيء منهم وديت إلى التوحيد والإيمان والعقيدة. نعم وهو إفراد الله تعالى بالربوبية والألوهية والأسماء والصفات فاعلم أنه لا إله إلا الله ولذا يممرا مالت يقود يممرا. نعم يممرا وديت ود توحيد. نعم ما هو التوحيد؟ هو إفراد الله تعالى بالعبادة بالربوبية والألوهية والأسماء والصفات قرست كسئوف جتشو ودزا يمي مراه. نعم والإيمان ما هو الإيمان؟ هو التصديق الجازم. نعم بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. نعم قرأ إيمانا كسئوف جتشو وده إيمان يمي مراه مالت. نعم وده إيمان يمي مراه سلزي يا قتمو ألاما كايون وللو كنا كتابة بفولولوت كامي كان مالي علمي توحيدا علمي إيمانا علمي عقيدادا. نعم أكنمني فهمتي أكنمني إساقلتي أكنمني هبتتي كاود آجتشو يزي قتم وانا علامة من دنو يا عقيدان أوكات يا عقيدان نتبوش يا توحيدا يا إيمان نتبوش سولي الردابة ميشل ملكو سولي الجنزة بميشل ملكو ماسكمت مالتنا ما برارات مالتنا. نعم قال يا رب فرحم كاتبا وناظما وحافظا ودارسا معلما. دعاء لكم يا ربيك يا رب يا الله فرحم إذن. نعم إذن فرحم إذن هذا دعاء. نعم لأنه من الأدنى إلى الأعلى أكسيمي دعائي لجتشوكن دعانا. أمر مع استعلاء وعكسه دعاء وفي التساوي فالتماس وقع. أمري كتو أجج كتو
قبرا قد يوتي ربي كان اندلقنا كان دلقا أقيموا الصلاة أمري كأنه جلا أولو دعايتا والقطة أنا والقطم وفي التساوي فالتماس التماس جدام جدو برتا أججو جدو أججن جدام دعاء لن جدامو التماس جدام يا رب فرحم نعم دعاء بني وهذا من تواضع أهل العلم نعم بتأم متنانس بحري الله تشو كتاب سيصفو يا رب إخلاص سيكرال إخلاص ستين إن كتاب تكامي أرقو كتابة كان مفيد يقول أكنا فاجدا نعم يا رب فرحم إذن مالتنا رحمة برباد الأكوني رحمة سلا رحمن ربي وام برباد مكيسا إسا قدال يا الله إذنت كم يفلق نقر هلو بتأم تلقوا نقرنو نعم مكنياتهم لأنها تشمل الهداية والتوفيق والسداد والصواب نعم قطتنيو من قد اندتمرا قطتنيو نقر اندتوفق اندتسد نعم وكذلك الجنة والنجاة من النار جنة اندتاقن ربيو رحمته سيقودك واحد سيكنن الله كو سيازن الله بزو نقر يارق الله بزو نقر يسطحها سلزي يا الله أزنت تلك ميتطيق ነገር ነው ማለት ነው ዋን ጋፈተሙ ጉዳን رحمة ربي تيجو رحمة ربي أرجعت تانان جنة نسجلا يبيدر أنا جاهبوني سجلا هداية نسجلا توفيق نسجلا نعم لما الكام نجر مجتم بالله نسرنا جنته كاسات نسعى موتاته بالله نسرنا مالت نعم إذن مالت كاتبا نما علمي كان كتب إيه المصاف يتصافسوا نعم علمي عقيدة بفكنان كتابة كانت قبسي برسي جتشو نعم تأسيسا برسي فجأس صفو يسراج مالت مولو عقيدة نوكت راسو وينم دمو يزهين كتاب بالبيت إنه شيخ عبد العزيز نعم الساتشون إذن الله تشو يا ربي ارحمهم ووفقه للهداية والتوفيق والسداد والجنة والنجاة من النار نعم سنساني كن جتشو كاتبا نعم وناظما أما لك ولا بيسمو بقتم لكم يسكمت علم العقيدة باتك عليه علم العقيدة بقتم لكم يسعف باتك عليه عند سلم الوصول عقيدة السفارينية ليلا بزو نعم مئيات ألفيات بزو نعم ألفية في التوحيد الشيخ محمد علي آدم الولوي ألفية في التوحيد له نعم يا عقيدة نقط بقيت ملكو يسكمتا بفا ولا لوتين علمي عقيدة كان إبسي هندف رحمة قول كيستنا أبا ولا لو كان جتشو أفمان باني راسون شيخ إسماعيل العدوي الساتشونم إذن اللي يالو مالت نعم بقيت ملكو ماسكمت سو لما حفظ لما رداتم قربنا مالت نعم وحافظا إيه قدم يحفظ مسو ولا لو كان حفظ في الله نعم ودارسا كبرت اللي إسني كان جتشو نعم يتمارون نعم كتابك أنا كبرت إيه النظم يتمارى ومعلما يستمارون كبر السلة نعم كبر السلة كبرت اللي هندافو ربي رحمتها قولوا جتشو نعم هندافو ربي رحمتها قولوا نم سلا بكمسا دلقا بكمسا كان رتب بيت جدي رسول الله عليه الصلاة والسلام إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض حتى الحيتان في جوف الماء يصلون على معلم الناس الخير صوم ملكام يستمر اللهم ملائكتهم سماء مدرو آساس يكر وهو استيى الله آساس يكر يصلون على معلم الناس الخير يهود تسالوا مالت الصلاة نعم والسلام هم فارسا جتشو الحمد لله العظيم الصمد ثم الصلاة والسلام السرمدي على النبي وآله وصحبه وتابع يحبهم مع حبه
إليكم طلاب علم الدين هدية تهدي إلى اليقين. مختصر البيان يا إخواني قد جمع البيان بالإحسان.